قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. قال إنه يقول إنما تطهرت تثير الأرض على تسريح قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وقتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ويريكم آياته لعلكم تعقلون. فقلنا نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم
قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه وإن منها يشرب فيخرج منه الماء ثم قست قلوبكم من منها يشقق فيخرج منه الماء وإن منها يهبط من خشية وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا وإذا رأيت ثمن رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس إن هذا كان لهم جزاء وكان سعيكم مشكورا صدق الله العظيم.